तमाम हज़रात बैठ गए, तमाम हज़रात खामोशी तिलावत कुरान वाली खामोशी से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى ما شاء الله والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق
علمه شديد القوى وهو بالأفق الأعلى ما شاء الله. وهو بالأفق فكان الذي خلق فسوى والذي قدر فجعله والذي قدر
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه